راجل من طفولته مات والده، اضطر يشتغل عشان يصرف عليهم على اخواته طبعا، وساب التعليم واشتغل مزارع واشتغل في المطافي واشتغل سواق، لكن هوايته الوحيدة هي الطبخ. لما وصل لسن 37 سنة أخذ مخزن صغير في بنزينة في ولاية كنتاكي، وهو 49 سنة عمل خلطة سرية للفراخ، والناس حواليه بدأت تحبها جدا. لكن يا خسارة المدينة اللي هو فيها قرروا يغيروا خريطة الطرق وهدوا البنزينة والمطعم. ما كانش معاه وقتها غير شريك التضامن الاجتماعي 105 دولار. ما فقدش الأمل، فضل يلف الولايات كلها يقنعهم بخلطته السرية، وتعاقد مع كذا محل يبيع الفرخة مقابل 4 سنتات. الكلام ده كان وقتها عمره عدى 60 سنة. بقى هو ومراته يحضروا الخلطة من 11 مكون ويحطوها في أكياس ويبعتوها بالبريد، ما كلش ولا مل. وصل سنة وهو سنه 70 سنة، وكان عدد المطاعم بتاعت كنتاكي في أمريكا 200 مطعم، واستمر الانتشار لحد ما وصلوا ل 600 محل في الولايات المتحدة. ومنح امتياز مطعم كنتاكي المليونير ب1,000,000 دولار وقتها. وبعدها بسنوات بسيطة مات ساندرز بعد كفاح عمره كله. بدأ يلمس نتائجه بعد سن 65 سنة، ولا عمره قال على نفسه إنه فشل في حياته برغم ظروفه الصعبة. كان نموذج أمثل للكفاح بغض النظر عن النتائج. كلمة فشل بنسميها كتير جدا على تجارب في حياتنا أو حياة الآخرين، فهل أصلا في قاموسنا اللغوي كلمة اسمها فشل؟ ازاي حضرتك يا دكتور أحمد؟ أجاوبك؟ لا مش موجودة خالص. أمال ليه أصلا إيه اللي وجدها الكلمة دي؟ الشيطان بقى الله والله العظيم مش عارف اقول ايه. الشيطان الله يسامحه. مش هينفع الله يسامحه بقى. الله يجازيه ما يستحق. طب ايه فكرة النجاح اصلا في حياتنا؟ هو اولا النجاح دي كلمة في اللغة العربية وفي لغاتنا الدارجة اللي بنستخدمها، ولكنها مش في لغة القرآن. القرآن زي ما قلنا بلسان العربي مش باللغة العربية. ففي القرآن حاجة تانية خالص غير النجاح اللي هي الأهم والأحسن، اسمها الفلاح. فالنجاح مثلا الغنى ناس بيسموه نجاح، ان انا شركتي تكون مشهورة ده بيسموه نجاح، ان انا اطلع في التلفزيون اعمل برنامج ايا كان هو ايه في ناس بيسموه نجاح. المهم ان هي النجاح دايما في الغالب عند البشر واللي جاي لنا من بره هو نجاح مادي بحت، وبيصاحبه صعوبات ولخبطه في حياه البني ادم، وممكن يطلع عينيه، ولما يوصل للنجاح اللي هو عايزه يفاجئ ان هو مش حاسس الاستمتاع ولا الراحه اللي كان بيتوقعها قبل ما يوصل للنجاح ده. خلينا كالعاده كده ناخد جوله. وانا بحب دايما، عشان بس يمكن قلناها في اول حلقه بس هقولها بصوره ثانيه دلوقتي، بحب اطبق الايه اللي بتقول بسم الله الرحمن الرحيم: قل يا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا. معايا؟ فانا بحاول دايما باخد من الكتب السماويه الحاجات اللي احنا كلنا متفقين عليها عشان نجمع بدل الحروب الطاحنه اللي عمالين نعملها في بعض دي، وبنبين قد ايه ان الكلام الديني اللي يخلي حياتنا جنه موجود، وربنا انزله في كل الكتب السماويه لو احنا فهمنا الحته دي. فطالما هو نازل في كل الكتب السماويه بالصوره دي، اذا هو مهم جدا، وبالتالي لابد ان احنا نهتم بيه وننتبه ليه. في الزبور: رغد وغنى في بيته وبره قائم الى الابد. الشخص الصالح هيبقى فيه رغد وغنى في بيته، ده يسمى نجاح. معايا؟ في التوراة: ثواب التواضع ومخافة الرب هو غنى وكرامة وحياة، لكي يكون لك ولأولادك من بعدك خير إذا عملت الحق في عيني الرب. وكان الرب مع يوسف فكان رجلا ناجحا، وكان في بيت سيده المصري اللي هو فرعون اللي هو عزيز مصر. في الإنجيل: ومن يزرع بالبركات فبالبركات أيضا يحصد. وده يعتبر نجاح أو حاجات إيجابية. يعني أيها الحبيب، في كل شيء لابد أن تكون ناجحا وصحيحا كما أن نفسك ناجحة. في القرآن: قد أفلح زكاها وقد خاب من دساها. فبيقول لنا هنا الفرق بين النجاح أو الفلاح بقى والخيب، مش فشل. قد أفلح من تزكى
والمفلحون، وكلمه فلاح كتير جدا في القران، ممكن الشباب يدوروا عليها ويشوفوا الايات اللي بتتكلم عليها. يعني ايه بقى نجاح ويعني ايه فلاح؟ احنا يمكن قلنا في حلقه من الحلقات ان الناس اللي بتبقى محورها هي الانا او الايجو او الكبر او العجب، يعني بيبقى عاوز ينجح لنفسه لذاته. عارفه ده بيحصل له ايه يا ساره؟ بيبقى طالع عينه طالع عينه طالع عينه لغايه ما يحقق اللي هو عاوزه عشان يفرح. اللي بيعمل الحاجه لنفسه لا يهنأ الا اذا وصل للنتيجه. يعني ايه يعمل حاجه لنفسه؟ يعني هو محور حياته، متكبر يعني احد علامات الكبر انك ما ترتاحش الا لما تخلص الهدف. لا صعبه قوي دي، مش فاهمه. انا بقول لك اهو. ما هو الكبر، ايه الفرق بين الكبر؟ هو ليه الكبر الدين قال لنا فيه لا يدخل الجنه من كان في قلبه مثقال ذره من كبر؟ الكبر اللي احنا فاهمينها اللي هو الانسان المتكبر على الناس. لا مش لو سمحتي قوليها صح. الكبر اللي هم برمجونا عليه. دي مش معنى الكبر. يعني الدين بيعرفك ان الكبر اللي هيبقى في قلبه كبر مش هيدخل الجنه. انا ما ادورش بقى معناه ايه عشان افهمه، اسيبهم يقولوا لي معناه ايه. شفتي الكارثه بقى؟ الكبر ان انا محور حياتي مش ربي. يعني حتى في الدين قال قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. فاللي بيحصل ايه بقى؟ ان الكبر في علم النفس يسموه الايجو، اللي هو الاي جي او، معناها ايدج جاد اوت، خرج ربنا من القضيه يعني. معايا؟ الايجو او الكبر، الانسان بيصنف نفسه بنجاحاته، وبالتالي لو هو مش ناجح بيعيش متدمر نفسيا. بيصنف نفسه بلبسه، لو لبسي مش غالي ومش شيك بتلخبط. بيصنف نفسه بنوعيه علاقاته مع البشر. بيصنف نفسه بان هو مثلا في بوزيشن اجتماعي عالي، هو دي حياته. بيصنف نفسه برايه. يعني اللي بيتنرفز لما حد يقول له راي مخالف ده متكبر، هو مش واخد باله. لان المتكبر رايي هو انا، فلو انت خالفتي رايي بتخالفيني، بقوم هاجمك على طول. تمام. اللي بيعبد ربنا صح بقى ده رايي، حته رايي مش عاجبك براحتك، بس احنا الاثنين بنتعامل كويس. لابس مقطع لابس كويس، هو انا فلان فلان ربنا شايفني، مش مهم لبسي عامل ازاي. فمش هبدا اتمنظر على الناس بلبسي. بصي انا لابس ساعه كذا، لابس عامل كذا، معايا؟ مش هتمنظر، لكن من حقي البس حلو. من حقي اعمل ما هو انتبهي بقى. من حقي اعملها لان ربنا امرني باني ازكي نفسي. فانا من التزكيه ان انا بعمل كل حاجه بوزيتيف والاحسان، بعمل حاجات ايجابيه بس عشان ربنا اللي قال لي. مش عشان بعملها لنفسي، ان انا لو قلت قيمتي تتهز. معايا؟ فاللي بيحصل ايه بقى؟ الانسان اللي هديكي مثال برضو تاني على الكبر، وانا يا جماعه بقول كده عشان تنتبهوا مش تتخضوا. انتبه عشان تبقى عارفها وفي نفس الوقت تطور من نفسك ايجابيا. الام مثلا اللي مش عارفه ترتاح ولا تهدى لما ابنها يعمل الدين، ده كبر. عارفه ليه؟ عشان يبقى انا ربيت صح. انا مش شرط اكون طبعا عشان كده، ممكن بنيه حاجه احلى بقى. هقول حاجه احلى. ربنا قال لك قولي له ما سمعش الكلام، شكرا انت عملتي اللي عليكي. ده الفلاح بقى. اهدي بقى، ما تولعيش نفسك، طمني واهدي كده. معايا؟ مش شرط تكون النيه من باب الاهتمام ان انا عشان ما ابقاش قلقانه، يعني يبقى فضا افضل. مهتم وعاوزاه يكون كويس. انا قلت كلمه دقيقه، متلخبطه ومش عارفه تعيش الا ما يعمل. ده غلط. اوفر رياكشن. ان انا دلوقتي في حاله مش عارف. ده في امهات بتمرض بسبب الكلام ده. هتقولي ربنا يوم القيامه. انت سقطتي في اختبار الولد. انتبهي، المال والبنون زينة الحياة الدنيا، ده من أصعب اختبارات الدنيا. أنا النهاردة لو فلوسي راحت واتدمرت وتعبت، ده إيماني عامل إزاي؟ طب ابني حصل حاجة ولا عمل حاجة وتعبت واتلخبطت والدنيا باظت معايا وما عرفتش أعيش، يبقى إيماني فيه مشكلة. لأني وقعت في اختبار البنون. بس في حالة إن أنا عاملة اللي عليا اتجاهه، ما هو مش مقصرة ومش كمان ما ازعلش. يعني ايه؟ ما هو انتبهي، مقصرة يعني ايه؟ ما انا دوري ان انا اقول زي ما اتفقنا في الحلقات اللي فاتت، دوري التذكير، دوري التوضيح، بس كما ينبغي. مش اللي هو خلي بالك ما تعملش كده والسلام عليكم بقى واديها لك مرة. ده اللي بقول حلو جدا. انا بقول ان انا دوري التبيين، دوري التوضيح، دوري النصيحة، مش دوري ان هو يعمل. اللي عنده ايجو او كبر ما يرتاحش الا لما يعمل. فتلاقيه عاوز يجبر. شوفي بقى الكبر بيخلي الناس تبدا تعمل الحاجات اللي الدين نهى عنها، الاجبار، السيطره، التخويف، اللي هو الدين نهى عنها اصلا.
انت اقصد ايه؟ وبالتالي هنرجع بقى، الفلاح ميزته ايه؟ يعني خليني اديكي مثال. مثلا تخيلي انا بقول لك دلوقتي احنا ناويين ان شاء الله يا ساره في يوم العيد اللي خلاص المفروض قرب، احنا في حلقه 21 دلوقتي. يوم العيد هنروح بعض الاطفال الايتام وهناخدهم ونفسحهم ونطلع معاهم ناكلهم ونقعدهم اسبوع كده في مكان جميل سياحي يبقوا سعداء مستمتعين فيه. انت حاسه بايه دلوقتي؟ فرحان براحه وسعاده. ده الفلاح، رغم ان لسه ما عملتش حاجه. لسه لا رحت ولا اخترت المكان الايتام ده ولا رحت ولا شفت اروح فين. بس الفلاح بيخليك تستمتع من اول ما تنوي، لانها لربنا مش ليك. طب بتفرق ايه لو قلتها النجاح؟ يعني انا مش قادره افهم الفرق بين النجاح والفلاح. النجاح معناها النتيجه اتحققت. معناها بتبدا تستمتع وبتعمل السعي، مش مهم النتيجه، لو ما حصلتش انا مستمتع. لكن عشان كده ربنا قال لنا وان ليس للانسان الا ما سعى، ما قالكش نتائج، مالكش دعوه بالنتائج خالص. يا سبحان الله فعلا. يعني لو انت بتعمل وما حصلش على النتيجه، خدت ثوابها كلها. اهدى بقى، اطمن بقى، ما تولعش في نفسك. طب هناخد فاصل. طيب هنولع في نفسنا ونرجع. ناخد فاصل ونرجع تاني ان شاء الله. بنتكلم عن النجاح ودكتور احمد قال انها اسمها فلاح لان ده المعنى الادق، لكن هل ده معناه ان الفلاح يحتمل النجاح وعدم النجاح؟ خلينا نسميها باساميها بقى، الفلاح يحتمل الوصول للنتيجه او عدم الوصول للنتيجه. وبالتالي الفلاح ميزته انك بتبدا الاستمتاع من اول ما تبدا. يوم ايه اللي يحصل؟ طالما انت مستمتع وانت شغال وبتبدا من دلوقتي هتلاقي نفسك بتتقن. الانسان المفلح بيتقن، بيستمتع بالاتقان زي ما قلنا في حلقه الاتقان طبعا. فبيبدا يستمتع. استمتاعه بيخلي طاقته بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بوزيتيف، ايجابيه. يوم تبدا افكار تنهال عليه ايجابيه توصله اسرع للنتيجه. طيب ما عرفش يحقق النتيجه، انا عملت اللي عليا فانا مستمتع مرتاح، لا يمكن احس بالتقصير لاني عامل اللي عليا. اللي عايز النجاح بقى طالما ما وصلش بيبقى قاعد متقرص ومخنوق ومتضايق وضاغط على نفسه. شايفها طاقه سلبيه بتعرقل له الدنيا وتلخبطه اكتر لغايه لانه شايف نفسه كده سلبي. ما احنا اتفقنا بقى، هو بينظر لنفسه. طالما لسه ما وصلش يبقى انا كده مقصر، فيسمي نفسه فاشل ويسمي نفسه كذا. يقوم بسبب التسميه السلبيه دي تنهار حياته. عشان كده بقول لك، شفتي مش قلنا في اول الحلقات لو سميت الحاجه صح هترتاح؟ سميها باساميها، مفيش حاجه اسمها فاشل. الطفل النهارده بتلاقيه قايم وبيحاول يمشي راح واقع، بتلاقيه بيعيط ولا قام مستمتع بيحاول تاني. بالظبط، هو مستمتع بالمحاوله. لو قعد اسبوع كده هو مستمتع كل يوم معايا. لكن اللي عاوز ينجح بقى بتلاقيه متوتر وعايز يوصل خلي بقى هديكي مثال تاني على الطلاب مثلا. طالب النهارده داخل بيذاكر لان العلم زي ما نتكلم في معلومات امر ديني، ده فرض كمان معايا. فانا بعمل عشان ربنا امرني، عشان اخد درجات عاليه. هتلاقيه مرتاح ومن الاول بدا يعمل وعارف انه بيعمل عباده وبياخد ثواب وحياته تبقى جنه. فهو مستمتع وهو بيذاكر ومستشعر قد ايه ربنا راضي عني وانا عمال اذاكر، حتى لو المنهج ده مش عاجبه. ما ده تحدي، يا رب طب انا هذاكره وهتعلمه عشان ترضى عني اكتر. ده جهاد في سبيل الله على فكره برضه. مش العلم سبيل الله؟ طبعا. ده جهاد اهو. انسوا بقى التشويه بقى في معاني. معايا انا بجاهد في سبيل الله، والعلم سبيل الله. وبالتالي لما اصرف عليه فلوس يبقى انا انفقت فلوس في سبيل الله. ايه رايك بقى؟ وبالتالي هبقى مستمتع وعارف ان انا بعمل جهاد دلوقتي، تمام؟ وهدخل الامتحان وانا رايق وهخرج ان شاء الله بنتيجه ايجابيه. ده الفلاح. اللي عاوز ينجح المهم اجيب درجات، فممكن اغش، ممكن احط برشام، ممكن اخلي هتنرفز او مراقب ما خلينيش اغش. لان مهم عندي درجه مش مهم السعي. بس في ناس متفوقه جدا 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 ومش بتغش ولا اي حاجه، بس فعلا كل تفكيرها ان انا هجيب كام واطلع الاولى مثلا. عشان كده انتبهي، بيطلع الاول ونشوفهم بعد كده في المراكز النفسيه. بيطلع الاول يدخل كليه الطب مثلا وكده يكتئب، ما دخلت طب ليه؟ ما انا طلعت الاول اهو، طب وبعدين؟ ويتضايق. ما دي بقى في اول سنه
نسبه كبيره جدا منهم بتسقط. ايوه، ما انا بس بقى أنا عايزه لخبطة. اتكلم بقى في نقطه شق تاني. ايوه، شق ما بعد النجاح، يعني كنت لسه سواء هقولك بقى. الفلاح او النجاح. كنت لسه هقول لك اهو. اه. النجاح معناه انك محدد هدف عاوز توصل له، وده غلط. ايه رايك بقى؟ الفلاح انك محدد غايه الهدف ده بيحققها، يعني ايه الفرق بين الغايه والهدف؟ اللي هي بيسموها رساله. لا برضه مش هديكي مثال عن نفسي مثلا. انا احمد عماره، رسالتي ارشاد الناس للوصول لاقصى درجات السعاده والنجاح والاستمتاع في الحياه، شقها الدنيا والاخره. حلو كده؟ دي رسالتي. فالهدف ان اعمل برنامج، فاثناء الحلقه انا مستمتع. والغايه؟ ما هي دي رساله، هي غايه. يبقى اللي هي لا، الغايه، الرساله هي الغاية. الغايه. لا، الرساله هي الغايه. خلاص كده. الغايه او الرساله معناها لا يمكن تنتهي، لا يمكن اجي في يوم من الايام وانا خلصت. فانا مستمتع على طول لغايه اخر يوم في عمري. الاهداف بقى بتخلص، وبالتالي النهارده عملنا حلقه، بعد كده اعمل كتاب، بعد كده اعمل شرايط، بعد كده اعمل محاضره. دي كلها اهداف وانا شغال في الغايه، فانت مستمتع وانت عمال تخطط لحلقه مستمتع اصلا. فهمت اقصد ايه؟ اللي حاطط بقى الهدف ان البرنامج ده يبقى ناجح، هتلاقيه متوتر وهو بيسجل وهو بيصور وهو بيعمل، ومستني لما تطلع نتيجه والناس تعجبهم يرتاح. ده نجاح كده، مش فلاح. ده غلط. غلط طبعا. يعني مش شيء طبيعي كده ان الانسان ساعات يبقى جواه نفسه يحس برضه بنتيجه؟ انا بقولك الصح. لكن مجرد الاحساس بس ان هو يعني انتبهي. طب الواحد لو فرح، طب لو فرح بعد النتائج. هديكي مثال تاني. نجاح البرنامج او عدم نجاحه هيأثر عليا؟ ما يأثرش. هو انا من قيمتي من نجاحه ولا يفرق معايا؟ انا برضو احمد عماره ونظري قدام ربنا هي. وبالتالي ان انا اكون رابط قيمتي ونظرتي لنفسي من مستوى النجاح او عدمه، دي مشكله كبيره. دمرت وحياة قلبي وافراح خالص. يعني ما نفرحش بعد النتائج. لا، انتبهي. انتبهي. مش بقولك ما تفرحيش. حاله الاستمتاع والسعاده ايجابيه، بس انا بتكلم ان انا نظرتي لنفسي تتغير ايجابا او سلبا بنجاح غلط. بالسعي. ايوه. المهم ان انا سعيت صح وعملت اللي عليا واتقنت، كل ده بتاخد ثواب عليه من بدري اصلا. فانت مستمتع بالحاله دي. فهمتي بقى ليه الدين عايزنا الدين نازل لاستمتاعنا؟ ان انت وانت متخيل انك قاعد دلوقتي اهو عمال تتكلم وبتعمل حلقه وبتحاول تتقن توصل الصوره صح، تخلي الناس تشغل عليها وتفكر، انت مستمتع في الحاله دي. مش مهم بقى خالص حتى هتلاقي البرنامج ايه. انتبهوا حتى الساده المشاهدين، ركزوا في الحته دي كده. هتلاقي نفسك وانت قاعد تتفرج على حلقه، بص على وشك نفسك مبتسم. هتلاقي ابتسامه جميله على وشك كده، انت مستمتع والحلقه شغاله، مش لما تخلص. عشان كده انتبهي. يعني دايما بنقولها كتير كده، المفروض يبقى ليك او الصح انك تبقى حاطط رساله في حياتك، انت عايش ليه؟ يعني انا مثلا بحاول اسال نفسي سؤال كل مره في يوم ميلادي. يوم ميلادك ده ميعاد كده بتقيم فيه حياتك. ها يا احمد يا عماره، انت دلوقتي بقالك في الارض 38 سنه. عملت ايه في رسالتك؟ حققت منها كام في المية؟ ولسه كام في المية؟ وايه نوعيه الاهداف اللي انت بتعملها عشان تحقق بيها الرساله دي؟ وابدا ابص انا عملت ايه دلوقتي ولسه لي قد ايه؟ وايه اللي عملته منها؟ تقوم تستمتع وتكمل. لكن اللي مش حاطط الرساله، يعني لا يمكن انسان في الدنيا حاطط رساله يمل. مستحيل. الملل والله العظيم الواحد نسيه من 4 سنين ولا 3 سنين. مستحيل يمل طالما حاطط رساله. انك على طول. عشان كده مش احنا، شوفي اللي بيتابعوا الحلقات من اولها هتلاقي دلوقتي بدأ يكتشف ان عنده مهمه لسه كبيره. انت كنت نايم ومسمي نفسك انك صح، فسميها يبقى سميها. طب دكتور احمد، يعني جه في خاطري حاجه، يعني مثلا الرسل يعني عليهم صلوات الله، يعني لما كانوا بيوصلوا لمرحله ان هم مثلا الاقوام بتاعتهم مش بيستجيبوا، فكانوا بيلجأوا لربنا، يا رب الاقوام ما بتستجيبش. عملت اللي عليا خلاص. ايه المشكله؟ بس يعني كان بتتقال بصيغه ان في نوع من الضيق او في نوع من ان ما فيش استجابه حصلت. شفتيهم؟ لا يعني ان ربنا بقى بيسكنهم بعدها، ان انت لا مثلا. حلو، ما هو ربنا بيسكنهم بعدها بيقول له الصح اللي بقوله لك دلوقتي حالا.
ما انا بقول لك ان هو المشاعر بيعلمنا. الانسانيه ده وجدت. طبيعي، ما هو انتبهي، المشاعر الانسانيه ده طبيعي. فعشان كده ربنا بيقول لك بقى لا اهدي، اطمني، هي مش كده معايا. ولا يكن في بسم الله الرحمن الرحيم، الآية هربت مني، ولا يكن في صدرك حرج مما يمكرون، باين أو ضيق مما يمكرون. حرج، الآية بس هربت مني. وبالتالي اللي أنا أقصده إيه؟ إن أنا طالما هو ما سمعش الكلام اهدى. خلاص أنت عملت اللي عليك. عشان كده ربنا قال لنا فإن تولوا فما عليك إلا البلاغ. اهدى بقى. ابقى عارف إن أنت مطلوب منك البلاغ مش النتيجة. فأنت حاليا في فلاح، أنا عملت اللي عليا. حاول بقى تظبط شكل البلاغ، طريقة شيك، بالحكمة، موعظة حسنة، بأسلوب إيجابي. أنا بشتغل في دي. وبعدين شوفي بقى الحتة الخطيرة بقى جدا أو المهمة جدا، وادانا مثال إن سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ما عرفش يخلي عمه يدخل الإسلام. هو عمل عليه معايا. وبالتالي وهقول لك مفاجأة دلوقتي قوية شوية. ربنا قال له إيه؟ إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. هو ما شاءش، ههدي ليه؟ لو كان شاء كنت هديته. شفتي بقى؟ مين اللي شاء؟ ربنا. هو ما شاءش. الفرد ابو طالب ما شاءش. يعني من يشاء دي مش فربنا بيقول له اهدى، انت مش اللي بتحبهم، هو ما شاءش. لو شاء كنت هديته، هو ما شاءش، هدي ليه؟ مفهومه بالعكس يعني. ما انا بقول لك انتبهي، لان انا مره كنت قاعد مع احد من الشباب. مشكلتنا بقول لك ان احنا خلاص اخذنا تفسيرات السابقين وبقت هي كانها قران. لو حد قال كلمه مخالفه تبقى مصيبه. يا جماعه في ايه؟ الايه طالما تحتمل دي وتحتمل دي فكر فيها. حتى هتلاقي آية تانية بتقول لك كده بالراحة اهو، لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. من يريد ثواب الدنيا نؤتيه منها. اهو بتقول لك نفس المعاني. وبالتالي مرة واحد بقول له يعني بنتكلم، أمه كانت جايبه لي وتعبان وهو ما بيسمعش الكلام والكلام ده كله، فبيقول لي بص اسمع بقى كده، دخلوا فيا. فأنا كنت بهزر معاه يعني، قام قايل لي عايز أقول لك طالما ربنا ما شاءش يهديني انسى. هو انت هتبقى احسن من النبي؟ قلت له يعني ايه؟ قال لي يعني النبي بجلاله قدره ما قدرش يهدي عمه عشان ربنا ما عسش، فانسى يا حبيبي. قلت له لا انت فاهمها غلط، تعالى بقى اسمع بقى. ربنا بيقول له انك لا تهدي من احببت يا محمد ولكن الله يهدي من يشاء. الهدايه هو ما شاءش فمش ههديه. اتصدم طبعا. فانت بقى غيرت يوم ما تعوز تهدى ربنا هيهديك. يبقى تعالى لي بقى انت سبب. اوعى تضحك على ربنا وتقول لي ربنا ما شاءش. لا هم في بعض الناس كتير جدا مفسرينها كده، ده رايهم هم. وبالتالي ساعتها اتلخبط، بدا يعيد حساباته تاني. قلت له يوم ما تعوز بجد ربنا يهديها لك، لكن انت ما عوزتش، انت حر. فكل ده برضو هيبقى من مراحل الفلاح. انا دلوقتي في حياتنا هقيم نفسي بقى. انا في حاله توتر ومستعجل وعايز الهدف يجي، يبقى نجاح مش فلاح. رايق ومستمتع وبعمل الخطوات اللي عليا ومستشعر ان ربنا الان راضي عني عشان بعمل الخير، فانا مستمتع، هتوصل اسرع. وخليك هادي. في التربيه في حياتنا. انا هقول لك حاجه ثانيه احلى سريعا كده لما الوقت قرب يخلص. النجاح بيخلي الانسان محصله تعبه النفسي او توتره كبيره، ولما يحصل هدف يفرح وبعد كده يختفي بعد كده الاستمتاع. يعني مثلا كم مره حد كان عاوز يشتري فستان جديد، واحده او عربيه جديده، او يبقى قاعد عايز يجيبه، دي حاله توتر. يوم ما يجيبه يفرح له شويه وبعد طب الانسان اللي مش فارقه معاه بقى المشاعر، جابه زي ما جابوش. الانسان بقى انتبهي، الانسان مستمتع رايق بيحمد ربنا وبيشكر ربنا من قلبه على اللي هو فيه، ويا سلام لو جبت دي هتزود استمتاع لما تيجي. وانا بعمل اللي عليا. يعني دي مش علامات اكتئاب؟ ايه؟ دي مش من علامات الاكتئاب اللي هو سيان ما بقتش افرح بالحاجه؟ لا انتبهي، انا مستمتع. وخلي بالك انتبهي كمان، لان حاله الفرحه حاله سلبيه. الزياده عن الله لا يحب الفرحين. الفرح واحد مش قادر، يعني في ناس من الفرحه بيموتوا زي ما قلنا، دي سكته قلبيه. يعني هقول لك مثال كمان، حته البنات ينتبهوا ليها. لو انت فرحانه قوي بخطيبك، ممكن يبعد عنك بسبب الحاله دي، تلاقيه فجاه راح قافل، لان دي مشاعر عدم استحقاق. يا نهار ابيض. وبالتالي خلينا نختم في دي الاول الحلقه دي. وانتبهي لو سالتي هو بيحبني على ايه؟ هو معقول انا؟ هو ولا كذا؟ ممكن انت تخربي الموضوع وما يتمش، ويجولك بقى اللي بيفتوا ده حسد. دي لازم طب احنا عايزين حلقه عن الحسد، وحلقه عن الحب، وحلقه عن ايه؟ حلقه عن الفازه، وحلقه عن السجاده. عايزين نفهم كل حاجه. سميها بقى، سميها تعرف تستمتع فيها، وانت السبب اختار.
ميرسي جدا يا دكتور احمد، العفو، بجد مهدي. شكرا جدا، ونشوفكم ان شاء الله بكره على خير باذن الله.